رئيسة مركز الأبحاث والاستشارات القانونية، والأستاذ يحيى قاعود الباحث في دائرة العمل والتخطيط الفلسطيني. تشوب الكثير من التساؤلات مصير العديد من الاتفاقيات والمواثيق الدولية الخاصة بحقوق المرأة وإمكانية نجاح تطبيق بنودها ونصوصها على واقعنا الفلسطيني تحت الاحتلال والحصار الإسرائيلي واستمرار حالة الانقسام الفلسطيني لأكثر من 11 عاما. وربما تطرح التساؤلات حول الجدوى من هذه التطبيقات في ظل رفض إسرائيل وإصرارها بضرب كل هذه الاتفاقيات عرض الحائط والاستمرار في انتهاكاتها المختلفة تجاه الشعب الفلسطيني. وبطبيعة الحال يتحمل المجتمع الدولي كامل مسؤولياته عن توفير الحماية والأمن والسلم للنساء الفلسطينيات وتحقيق العدالة والمساواة لهن عبر العمل والتأثير والضغط على مختلف المستويات من أجل توقيف أو وقف أي انتهاكات لحقوق النساء وتوفير كل الظروف الاقتصادية والسياسية والاجتماعية التي كفلت للنساء العيش في بيئة آمنة تتيح لهن تطوير دورهن وتعزيز مكانتهن وتحقيق العدالة والمساواة وعدم التمييز من منظور النوع الاجتماعي. إلا أن المرأة الفلسطينية ورغم انضمام السلطة الوطنية إلى عدد كبير من المواثيق والاتفاقيات الدولية الأممية التي تؤكد على حقوقها، ما زالت تخضع لمنظومة قوانين متضاربة وتمييزية مختلفة. اسمحوا لي أن أجدد الترحاب بضيوفي في هذا اللقاء، الأستاذة إصلاح حسنية والأستاذ يحيى قاعود. أبدأ معك أستاذة إصلاح، بداية كيف تقيمين حالة وواقع حقوق المرأة الفلسطينية؟ صباح الخير لراديو ألوان، صباح الخير صوت المجتمع، صباح الخير لشعبنا الفلسطيني في جميع أرجاء الوطن في الداخل والشتات. بمناسبة 16 يوم للعنف ضد المرأة، يعني الموضوع بصراحة إجا في وقته. لما نتحدث عن النساء وتقييمنا للنساء في هذا الوقت، نلاحظ أن هناك تراجع كبير في حقوق المرأة، تراجع كبير في الوصول المرأة للعدالة، تراجع كبير في تحقيق في تعرض النساء للعنف في المجتمع الفلسطيني، خصوصا بعد خلينا نقول بعد الثورات العربية والربيع العربي. وطبعا زاد الموضوع كثيرا الانقسام السياسي في مجتمعنا الفلسطيني، وهذا أثر تأثير واضح على المرأة الفلسطينية وعلى مدى تقدمها وتطورها، وكيفية كيف نحافظ عليها أو نحميها من العنف الواقع عليها، سواء من المجتمع أو من الأسرة أو من الوضع السياسي العام. تمام. أستاذ يحيى، أنتقل لك بالحديث، لو تحدثنا عن أبرز المعاهدات الأممية الخاصة بحقوق المرأة والتي تعهدت السلطة الوطنية خلال السنوات الأخيرة بتطبيق بنودها. طبعا أول شيء يسعد صباحك، يسعد صباح جميع المستمعين. في البداية، بعد أن تفرغت عملية السلام من مضمونها مؤخرا كما ذكرت في السنوات الأخيرة، دخلت السلطة لتعزيز مكانتها القانونية في الساحة الدولية أو في المجتمع الدولي، ووقعت عدة اتفاقيات، أكثر من 20 اتفاقية ومعاهدة وبروتوكول انضمت إليها السلطة الوطنية لتعزيز مكانتها، وكذلك لتطوير القوانين. موضوعة القوانين وتطويرها وممارستها على الأرض لا تأتي في سنة أو سنتين أو ثلاثة، لأنها هي مراكمة ثقافية، مراكمة في الممارسة والعمل على أرض الواقع. لذلك أن السلطة وعمرها من 25 سنة و26 سنة في التاريخ الإنساني أو في تاريخ الشعوب تعتبر مدة قصيرة جدا لممارسة هذه الحقوق وهذه الاتفاقات الدولية، أو حتى على مستوى القوانين الوطنية، أنه يكون في عندنا قوانين تحترم
تقدس المرأة، تحترم حقوقها، كل هذه الأمور تحتاج إلى وقت للتطبيق على أرض الواقع. على أي حال انضمت فلسطين لأكثر من 20 اتفاقية، أهمها وأبرزها بما يخص المرأة هي اتفاقيات جنيف الأربعة، كذلك الاتفاقية الدولية للقضاء على جميع أشكال التمييز العنصري وأشكال التمييز العنصري أو التمييز ضد المرأة، خصوصا اتفاقية سيداو عام 2014. كل هذه الخطوات كانت خطوات هامة في صون حقوق المرأة الفلسطينية، والآن تنظر المؤسسات الحقوقية وحتى السلطة الوطنية للانضمام لاتفاقية القضاء على العنف ضد المرأة. كل هذه الاتفاقيات تشكل رافعة قوية للمطالبة النسوية والمطالبة المؤسساتية والمجتمعية لتطبيق ما تضمنته هذه الاتفاقيات ومحاولة المواءمة بيني وبين القوانين على الوطنية على أساس أنه تحصل المرأة على كافة حقوقها في المجتمع الفلسطيني. جميل. يعني تعتبر فكرة التوقيع أو الخطوة الأولى بتوقيع السلطة الوطنية الفلسطينية على هذه الاتفاقيات أمر إيجابي، ولكن تبقى هناك فجوة في التطبيق. هل يمكن في القريب العاجل أو دعينا نتحدث عن تطبيق أو مدى تطبيق السلطة الوطنية الفلسطينية لهذه الاتفاقيات على أرض الواقع الفلسطيني؟ الحقيقة يعني لما نقول انضمت السلطة الوطنية الفلسطينية لعدة اتفاقيات وخاصة بما يحمي النساء من العنف، إلا أنه هذا نوع طبعا بنقول إيجابي، ولكن مدى تطبيقه على أرض الواقع، وهذه المشكلة. هل الاتفاقيات هذه والتوقيع عليها حد من العنف ضد المرأة، حد من نيل المرأة حقوقها سواء السياسية أو الاقتصادية أو الاجتماعية؟ هذه قضايا مهمة. اليوم لما نيجي نقول إنه في طبعا اتفاقيات دولية، في قوانين دولية، في محكمة الجنايات الدولية، وأحيانا يمثل أمامها من ينتهك حقوق الإنسان، ولكن ما هي القوة الإلزامية لهذه الاتفاقيات؟ ما هي القوة الإلزامية لمحكمة الجنايات الدولية؟ هذا السؤال، هذا أهم ما في الموضوع، إنه في عنا قانون، مدى تطبيق هذا القانون؟ تمام. مش لازم يطبق القانون لصالح الإنسان المنتهك حقوقه، لصالح الإنسان المعنف، الإنسان كإنسان سواء امرأة أو رجل. ومن هنا يعني أنا كتير بفكر في إنه القوانين الدولية والاتفاقيات الدولية وقديش في بيتعبوا عليها وبحطوا مبادئها وبحطوا نصوصها، إلا إنه على أرض الواقع ليس لها أي قيمة. جميل. وهذه مشكلة. يعني التوقيع كان في عام 2014 إذا الذاكرة ما خانتني. نعم. إلى أي مدى واءمت السلطة أو عدلت في قوائم القوانين؟ يعني نتحدث عن قانون أحوال شخصية وقانون عقوبات. إلى أي مدى ينسجم هذا القانون أولا مع اتفاقية سيداو، وإلى أي مدى عملت السلطة على موائمة هذه القوانين تتماشى مع اتفاقية سيداو؟ يعني احنا بدنا نيجي نقول بالذات في عنا احنا قوانين بالذات الأحوال الشخصية وقانون العقوبات. يمكن في قوانين صدرت وأخذت بالاتفاقيات الدولية، والاتفاقيات الدولية ككل، مثلا عندنا الدستور، عندنا الإجراءات الجزائية، عندنا الأشياء هذه أدخلت في نصوصها من الاتفاقيات الدولية. لكن لما ننظر بسبب الانقسام السياسي اللي تم في 2006 قرأ قانون العقوبات، مشروع قانون العقوبات، قراءة أولى وثانية وثالثة، ولكن للأسف بسبب الانقسام لم يصدر قانون جديد. هذه مشكلة. المشكلة الثانية إنه قانون الأحوال الشخصية قانون مستقل مختص بالمحاكم الشرعية، وبالتالي لم يتم التعديل عليه. وبرضو في هناك مشروع لقانون الأحوال الشخصية قرئ ولكن لم ينفذ، وهذه مشكلة بنواجهها في مجتمعنا بالذات، إنه هذه القوانين من القوانين التي تمس
المجتمع بالذات المرأة والرجل، لأنه هناك حقوق، هناك في انتهاكات. قانون العقوبات لازم يكون في عقوبات صارمة وفي مواد وهكذا. إلا أنه هذه القوانين عطلت وما زلنا نعمل فيها بالقوانين القديمة، إلا أنه هناك بعض التعميمات، بعض النصوص تصدر من المجلس التشريعي بغزة وقرار بقانون من السيد الرئيس، وهذه طبعا عاملة إشكالية كبيرة بما يطبق في غزة وما يطبق بالضبط. جميل. يعني إلى جانب الانقسام أستاذ يحيى، هل من إمكانية لنجاح تطبيق اتفاقية سيداو في ظل الاحتلال والحصار وتعثر المصالحة بطبيعة الحال؟ بالضبط. في البداية السلطة حينما دخلت وانضمت لاتفاقية سيداو لم تعارض أي مادة أو تقدم أي تحفظ على أي مادة من مواد وبنود هذه الاتفاقية. يعني بتذكر أستراليا قدمت بعض ملاحظات السلطة الفلسطينية. هذا شيء جيد يقودنا. تحفظت. احنا ما بنتحفظش على شيء. اوكي. هذا بيعطينا شيء كتير قوي وإيجابي اتجاه حقوق المرأة. لكن السؤال كيف نوائم ما بين القانون الوطني والدولي في ظل واقع غير مستقر؟ نحن نتحدث عن انقسام، معناته نتحدث عن تعطل كامل للمجلس التشريعي الذي هو بصفته القانونية والدستورية المخول بالموائمة في تلك القوانين وتشريحها. هذا من جانب. من جانب ثاني، لما احنا بنتحدث في حالة انقسام منذ عام 2007 إلى اليوم، نتحدث عن 11 عام، هو أصلا القانون الفلسطيني غير مطبق، لأنه إحنا في وضع غير مستقر. صحيح هناك محاكم وقضايا وإلى آخره، لكن هناك تجاوزات. أنا ما أود أن أتحدث أن هناك تجاوزات خصوصا على قضايا ليست فقط المرأة، على قضايا كثير، يعني الشباب، المرأة، إلى آخره. كل هذه الفئات يعني خلينا نحكي في ظل واقع غير مستقر، في ظل واقع غير طبيعي، من الصعوبة أن نتحدث عن تطبيق قانون بشكل كامل ونتحدث عن عدالة قانونية وروح قوانين. هذه نقاط مهمة. هذا بجانب كل هذه الأمور الداخلية، لا نستطيع أن ننكر أننا أمام احتلال. نحن لما نتحدث عن احتلال نتحدث عن اغتصاب أرض، اغتصاب حقوق وإلى آخره. كل هذه يعني نتعامل نحن بها، أو المؤسسات النسوية، المؤسسات الحقوقية تتعامل بالقانون، لكن أنت بتتعامل بالقانون مع إنسان مجرم أو احتلال غاصب مجرم وإلى آخره، لا يتعامل معك بهذه القوانين. حتى أنه اتفاقيات جنيف الأربع لوحدها إذا ما طبقناها أو احتكمنا إليها في المؤسسات الدولية، اختراقات أو انتهاكات كثيرة. بالضبط. أو على الأقل يعني إذا ما طبقت سوف تحصل المرأة، سوف يحصل الشباب، سيحصل المجتمع الفلسطيني على كثير من هذه الحقوق، من حقوقه الضائعة، لأنه أنت بتتحدث عن قوانين في ظل وضع غير قانوني احتلالي. هذه الأمور كلها بتصب وبتعمل على حالة من التراجع، وبتعمل على حالة كمان أيضا إنه الموائمة تبقى عملية صعبة جدا في ظل هذا الواقع، رغم أنه يعني كافة المؤسسات الحقوقية تسعى لإعادة بث الروح في هذه القوانين، الاحتكام إليها، الحديث مع جميع الأطراف للاحتكام لهذه القوانين بدلا من اللوائح السريعة التي تعمل عليها السلطة. بالفعل. يعني على ذكر مؤسسات المجتمع المدني وخاصة المؤسسات أو منظمات حقوق الإنسان تحديدا، هل شكلت الأدوات والوسائل المتاحة والتي تتبعها هذه المنظمات وسيلة ضغط على المجتمع الدولي لحث أو تجريم إسرائيل نتيجة انتهاكاتها المستمرة بحق الفلسطينيين؟ بالتأكيد طبعا شكلت. يعني احنا بنلاحظ في الحروب السابقة عملت المؤسسات الحقوق، المؤسسات الأهلية ومؤسسات حقوق الإنسان عملت توثيقات للحرب ومدى قديش في دمار، قديش في جرحى، قديش في شهداء، وقديش في انتهاكات باستخدام الأسلحة المحرمة دوليا. وطبعا كل الأمور هذه التوثيقات هذه
تم توصيلها للجهات المختصة في الأمم المتحدة، وبالتالي طبعا احنا بنتعامل مع عدو شرس، عدو ممكن يستخدم جميع الوسائل حتى ينكر انه هو انتهك حقوق الانسان. وبالتالي هناك صراع على الحياة، وصراع على من الاقوى، وصراع. يعني احنا لا يخفى علينا كلنا قديش اسرائيل دمرت غزة بكل الحروب، قديش القنابل اللي استخدمتها كانت قنابل محرمة، إلا إنها تدعي دائما إنه هم اللي بيعتدوا علينا، إحنا بندافع عن حالنا، بندافع عن أمننا، وهذا كلام غير صحيح. وللأسف إحنا في المحافل الدولية لم نجد أذان صاغية لشكوانا، للتوثيقات، للاعتداءات، للانتهاكات علينا كشعب فلسطين، إلا الأقلية الشريفة من الدول سواء الأوروبية أو الإسلامية والعربية. وهذه مشكلة حقيقية. صحيح. رغم أنه دائما الرواية الفلسطينية هي الأصدق، ولكن يبقى المحامي إن صح التعبير أضعف للتعبير عن الانتهاكات أو الرواية الفلسطينية. أستاذ يحيى، يعني إلى جانب الجهود المبذولة من منظمات حقوق الإنسان في رصد كافة الانتهاكات، كيف تقيم دورها في تعزيز آليات الحماية للنساء ورصدها لانتهاكات حقوق الإنسان وحقوق المرأة تحديدا من خلال دورها الرقابي والمتابعة والضغط والمناصرة على الصعيد المحلي والدولي؟ أولا يعني أتفق مع الأستاذة إصلاح أنه عملية توثيق هذه الجرائم ليست عملية سهلة. نتحدث عن جرائم في القانون الدولي الإنساني واختصاص مؤسسات حقوقية، إن كانت فلسطينية أو حتى إن كانت الفلسطينية تتشارك مع مؤسسات دولية للدفاع عن الحق الفلسطيني، هذه ليست مهمة سهلة. صناعة الملف وتوثيق هذه الجرائم وفق الآليات الدولية ليست مهمة سهلة. هذا ما تقوم به المؤسسات الحقوقية في فلسطين، إن كانت على مستوى الضفة الغربية أو قطاع غزة. هذه الملفات لا تسقط بالتقادم. إذن لما نتحدث عن عمل ودور، أول شيء أنه هناك ملفات تقوم بإعدادها كما تحدثت، قلت لك أنه اتفق مع الأستاذة إصلاح أنه هناك ملفات تقوم بها وترصد الانتهاكات حتى على مستوى خلافا لموضوع الحروب أو الاعتداءات الثلاثة على قطاع غزة. هناك أيضا ملف فتح المركز الفلسطيني لحقوق الإنسان ملف عن تظاهرات وما حدث في تظاهرات مسيرة العودة 2018 حديثا. هناك عديد من القضايا التي رفعت في المحاكم الوطنية ذات الاختصاص الدولي، وحتى أن السلطة الوطنية بالشراكة مع المؤسسات الحقوقية رفعت قضايا، أن السلطة الوطنية نفسها رفعت قضايا أمام المحكمة الجنائية الدولية، وفي هناك توجه ونيل التوجه لمحكمة العدل الدولية. الآن خلينا نحكي بصراحة أنه إحنا لما بنحتكم بقضايا المرأة وقضايا الطفل وكل القضايا للقانون الدولي لمواجهة هذا الاحتلال، العالم لا يتعامل بالقانون الدولي أو يتعامل بازدواجية في المعايير. إنه إحنا أوكي بنتعامل وفق القانون، إحنا الشعب الذي يقع تحت هذا الاحتلال، إذا نحن الضحية. أنت يعني من أيام أمريكا بترفع قرار لإدانة الشعب الفلسطيني. العالم يتعامل معنا، والقوة الغربية الداعمة لهذا الاحتلال، خلينا نتحدث بكل صراحة، هي تنظر لدعم الاحتلال بعيدا عن القانون الدولي الإنساني وكل الاتفاقيات التي تحدثنا بها من بداية هذه الحلقة. إنه الأمور مش كتير، يعني مش إنه العيب في مؤسساتنا أو العيب في السلطة أو العيب في الأداء الفلسطيني، كمان إنه إحنا بنتعامل مع عالم يتعامل مع القضايا بازدواجية ولا يتعامل بالقوانين وروح هذه القوانين. هذا من جانب. من جانب آخر، حتى على مستوى المحاكم الوطنية ذات الاختصاص الدولي، يعني مؤسسات حقوقية رفعت في أسبانيا، رفعت في بريطانيا ملاحقة مجرمي حرب ضد الانتهاكات التي تقوم تحصل في بلدان. صحيح. قدمت العديد من القضايا أمام المحاكم الدولية لمجابهة وطالبت محاسبة قادة الاحتلال لارتكابهم جرائم بحق
أو بحقوق المواطن أو المجتمع الفلسطيني وخاصة النساء بتعاني من كتير شغلات. التنقل على الأقل حرية التنقل لحالها ووضعها لحاله، أنه رح نحكي عن مشاركة ونحكي عن دور مرأة فاعل في المجتمع الفلسطيني. طب ما هي كمان أدنى من هاي الحقوق، الحق في الحياة نفسه محرومة منه المرأة وغير المرأة. التنقل للعلاج في الضفة الغربية كثير من الحالات. هذه الرصد التي تقوم بها مراكز حقوق الإنسان وعمل ملفات تحتاج إلى المزيد من العمل. أوكي، أنا متفق معك إنه إحنا لازم نزيد من أعمال هذه المؤسسات، أو المؤسسات لازم تزيد من يمكن دورها، لكن الوصول للمنظمات الدولية أكثر من ذلك. آلية الوصول هناك قوانين محددة أنه المؤسسات لما تروح على المؤسسات الدولية بدها كمان موافقة السلطة، أنه لازم الأمور هناك ترتيبات فهناك ترتيبات، وهذا ما تقوم به فعلا المؤسسات مع السلطة الوطنية. لكن العمل محفوف بالمخاطر، محفوف يعني حتى لا نظلم. يعني لما نتحدث عن دور كامل وبعدين بنحكم عليه. أكيد. هي تقوم بذلك، لكن هناك العديد من المخاطر، هناك العديد من المعيقات. نأمل أن يعني تبذل المزيد من الجهود في هذا الجانب إن شاء الله. تمام، إن شاء الله الجهود تترجم بشكل جيد، بشكل إيجابي إن شاء الله. سنستمر بالحديث مستمعينا الكرام حول حقوق المرأة في المواثيق الدولية والمحلية عبر صوت المجتمع، ولكن بعد قليل. صوت المجتمع. برنامج نسلط الضوء من خلاله على أبرز القضايا المجتمعية. صوت المجتمع. نناقش ونعالج الموضوعات التي تمس واقع الحياة الاجتماعية للإنسان. برنامج صوت المجتمع يأتيكم كل أربعاء، فكونوا معنا. صوت المجتمع برعاية مؤسسة صوت المجتمع. صوت المجتمع يأتيكم عبر ألوان. أهلا وسهلا فيكم مستمعينا الكرام مجددا عبر راديو ألوان على الموجة 94.1 FM. يعني الحديث كثير حول حقوق المرأة في المواثيق المحلية والدولية والمستويين المحلي والدولي. ضيوفي في هذا اللقاء هم الأستاذة إصلاح حسنية المحامية ورئيسة مركز الأبحاث والاستشارات القانونية، والأستاذ يحيى قاعود الباحث في دائرة العمل والتخطيط الفلسطيني. نستمر معك أستاذ يحيى، أو نستأنف الحوار معك. يعني وجود منظمات أو منظومة قوانين متضاربة وتمييزية مختلفة وغياب الدور الرقابي للمجلس التشريعي عوامل أثرت على واقع المرأة وتمتعها بالحقوق الكاملة سواء مدنية سياسية واقتصادية. فما تعقيبك على هذا الموضوع، يعني العمل في المستوى المحلي؟ يعني بكل صراحة نحن يعني تحدثت قبل قليل أنه إحنا في وضع غير مستقر، بيئة غير مستقرة. عندنا انقسام في النظام السياسي، معناته كل المؤسسات فيها انقسام، معناته الاحتكام بالإضافة إلى القوانين. خلينا ما نظلم أنه للقوانين الوضعية والقانون الأساسي الفلسطيني في ظل هذا الواقع الغير طبيعي وغير مستقر. هناك قوانين كثيرة أصدرت من سلطة حماس على الأقل، في الضفة الغربية كمان في تجاوز. تمام، هذا التجاوز أثر على الحريات. هناك شكاوى عديدة في مؤسسات حقوق الإنسان مرصودة عن
حقوق المرأة، حرية التعبير. كذلك كمان خلينا نحكي بكل صراحة، يعني حينما قامت المرأة الفلسطينية وخرجت إلى الشارع، وكان أول خروج لفئات من المجتمع الفلسطيني هي المرأة الفلسطينية، خرجت في الشارع الفلسطيني للمطالبة بإنهاء الانقسام. ماذا حدث؟ قمع. ماذا حدث؟ اعتقالات وإلى آخره. كل هذا انتهاك لحقوق المرأة. فما بالك عندما نتحدث عن دور ومشاركة المرأة. لما نيجي نتحدث عن دور ومشاركة المرأة، خلينا نقول بكل صراحة إنه ما توصلت إليه المرأة خلال نضالها الطويل، إنه في شغلة مهمة كمان قبل ما أحكي عن دورها، إنه الكل مقر بدور المرأة وأهمية وجودها، وعدم إنه مساواة بينها وبين الرجل. لكن منذ أن أنشأت السلطة الفلسطينية في 94 إلى اليوم، ناضلت المرأة للوصول ومشاركة الرجل بشكل كامل. بدأت ب20% الكوتا لحد ما أقرت 30%. لكن حتى نسبة هذه الكوتا رغم هي عدم مساواة. إذا بدنا نطلع على المرأة الفلسطينية، هي وفق مركز الإحصاء الفلسطيني، هي نسبة المرأة الفلسطينية 49.2. هي فعلا نصف المجتمع. هذا ليس كلام إنشائي، هذا بالورق وبالأرقام هي نصف المجتمع. طيب شو اللي بصير؟ اللي بصير إنه حتى نسبة الكوتا اللي توافقت عليها، اللي أصدرت، اللي تمت إقرارها في المجلس في منظمة التحرير، المرأة لم تحصل عليها. صحيح. نسبة المرأة حاليا 13.5، يعني ما وصلتش النص. صحيح. حتى طيب. في المراكز القيادية كل هذا بيأثر. هذا حقوق سياسية، حقوق اجتماعية، حقوق حرية التعبير عن الرأي والى آخره. وهناك يعني بكل صراحة أحكي لك إياها، هناك العديد من القضايا المرصودة في مواقف المرأة، مواقف هذه مؤسسات المرأة، حتى المؤسسات الحقوقية التي يعني إن كانت رجل أو مرأة. ما هو أصلا من المعيب بكل صراحة أحكي لك إياها، من المعيب أن نتحدث رجل ومرأة. القانون الفلسطيني لا يميز بين رجل ومرأة، هي الحقوق متساوية بالأساس. ولما بنيجي بنحكي في المجتمع، بنحكي عن إمكانيات وقدرات. المرأة بتقدر وقادرة تقود، تفضل، أهم من الرجل، ما فيش مشكلة. لكن هل هذه العدالة والمساواة والحريات مطبقة في ظل هذا الواقع؟ هنا السؤال، هذا سؤال صعب. طب بالطبيعي انه كل هذه الامور متأثرة بشكل سلبي كمان، انه احنا راجعين كتير وفي قضايا اكثر من قضايا كمان. تمام. يعني في ظل هذه القوانين استاذة إصلاح، لا زالت المرأة تبحث دائما عن شغل دورها في التنمية المحلية والمشاركة السياسية والاقتراب دائما لدفة صناعة القرار. يعني أنا بس بدي أعقب على الأستاذ محمد يحيى إنه يعني لازم نفرق بين ما كانت السلطة وكان المجلس التشريعي وتم إجراء الانتخابات وأخذت المرأة دورها. صح إنه كانت 20%، لكن تقلدت الوظائف الحكومية وأصبحت صاحبة قرار، وزيرة، عضو مجلس تشريعي، كانت رئيسة بلدية. يعني كل الوظائف اللي هي صاحبة قرار فيها تقلدتها المرأة، وإن كان مش على المستوى مش المطلوب المناصفة، لكن تقلدت. لكن بعد الانقسام أين ذهبت المرأة؟ هنا السؤال. يبقى احنا لازم نركز على حاجة معينة. طالما انه في عدم استقرار سياسي وفي عدم وجود مجلس تشريعي قانوني ومفعل، يبقى كلنا في تراجع، حتى الرجل في تراجع. يعني هو مين هالقيت اللي مسيطر على المؤسسات الحكومية كلها؟ مش كلها فصائلية وحزبية؟ يعني أنا بدي مش حابة أتطرق لهذا الموضوع، لأنه إحنا يعني قتل بحثا هذا الموضوع، ولكن بدنا نحكي الحقيقة، ما بدناش نقعد نجامل. طالما إنه في انقسام سياسي لم تصل المرأة إلى صنع القرار، ولم تصل. فيش انتخابات، ما في انتخابات، الوظائف يتنافس عليها الرجال أكثر من النساء. الرجل لا يتقبل كلمة يتقبل ونحط معها تحتها
5 خطوط إنه أن تكون المرأة هي صاحبة قرار أعلى منه، لا يتقبل حتى لو كانت بانتخابات. لكن إذا طبقنا القانون بدها تكون بده يكون القبول قانوني، كفاءة زي ما قال الأستاذ يحيى، إنه اليوم في رجل ذات كفاءة وفي امرأة غير كفؤ، وفي امرأة ذات كفاءة وفي رجل غير كفؤ، وبالتالي احنا بدنا ننظر للأشياء نظرة منطقية، نظرة فكرية بحثة، مش ننظر إنه لا هذه امرأة ومش لازم تكون أعلى مني أو تديني أوامر. ما هي هذه قضية مرضية في معلش يعني اسمحوا لي في الرجال إنهم لا يتقبل إنه المرأة مجتمع أبوي ذكوري مجتمع ذكوري هذه الثقافة السائدة صحيح. يعني أستاذة إصلاح، يعني الحديث هنا عن أنه القانون يعني منصف إلى حد ما، ولكن يحتاج إلى بيئة لكي يعمل بها بشكل فاعل. نعم. ما المطلوب من المؤسسات سواء إعلامية أو حقوقية أو حتى منظمات حقوق إنسان لخلق هذه البيئة؟ أستاذ إبراهيم، الحاجة الوحيدة احنا بدناش نضلنا نحكي نقول ايش ما مطلوب. اليوم احنا في ظل انقسام، ينتهي الانقسام ويصير ويتم انتخابات للمجلس التشريعي ويشرع قوانين حسب الاتفاقيات الدولية، القوانين التي تعارض مصلحة النساء لازم احنا نطورها ونرتبها حسب الاتفاقيات الدولية. طول ما احنا نتكلم المرأة في تراجع، المرأة لأنه في أسباب كتير سياسية هي اللي معطلة وصول المرأة لصنع القرار، وبالتالي لازم يعني اليوم لما احنا نحكي، بس أنا بدي أحوض على هذا الموضوع اللي هو قرار 1325 للأمن والسلام. هذا القرار شو بيقول إنه على الأمم المتحدة رأت إنه تعيين أكبر عدد من النساء في الأمم المتحدة من المناطق النزاعات المسلحة، حتى تقدر المرأة تجيب لنا ما تعانيه المرأة في مناطق النزاعات المسلحة، لأنها هي أقدر من أي حد إنه يوصلنا رسالة النساء. بالضبط. تمام. طب وينها هذه؟ هاي قانون دولي، في قانون دولي. قديش المرأة قاعدة بتعاني عنا في الضفة، في الحواجز. كم مرأة يعني تعرضت للتفتيش والانتهاكات وتم ولادتها على الحاجز ومنع الإسعاف إنه يوصل للنساء المرضى. كم مرة تم تفتيشها من قبل رجل وهذا ممنوع دوليا. المرأة يجب أن تفتش من قبل امرأة زيها. الاعتقالات اللي بتتم غير صحيحة والانتهاكات، هذه القضايا كلها اللي بتتعرض. هو يعني أنا ما بحكي بس عنا إحنا بس بالذات عشان إنه منطقة عايشين فيها وواقع عايشينه، لكن المرأة برضو تتعرض في سوريا وفي لبنان وفي العراق يعني إحنا ما بدنا كمان ننكر دور المرأة في المناطق التانية وفي مناطق الربيع العربي، إلا إنه أين تطبيق هذا القانون؟ قال لك لازم إحنا أكتر حاجة ممكن نقدر نرصد الانتهاكات التي تتعرض لها المرأة من خلال تعيين عدد أكبر من النساء يجيبوا لنا تقارير من المناطق ما فيش. حتى لو جابوا تقارير، هل ستكون هذه التقارير ملزمة للدولة التي انتهكت حقوق الإنسان وانتهكت وأكدت على العنف ضد المرأة أو عنفت المرأة؟ هذا سؤال مهم. أنا بدي قانون، في عندي قانون، بدي نتيجة. جميل. طب ليش نحط القانون؟ لا عشان أطبقه. بالضبط. تمام. بالضبط. ولكن يعني بدي أرجع لنقطة ذكرتيها أستاذة إصلاح. الحديث أو تحدثت بأنه يجب أن ينتهي الانقسام أولا لكي نقوم بكذا وكذا. نعم. وكذا. نعم. ولكن لا يمكن أن نقف مكتوفي الأيدي، يعني كمنظمات حقوق إنسان، منظمات نسوية، إعلام، ما إلى ذلك. أكيد المؤسسات النسوية والمنظمات الأهلية جميعها كل يوم إلها دور.
يعني يمكن سمعتوا على ال 16 يوم العنف ضد المرأة. كل يوم النساء بيعملوا وقفات في المجلس التشريعي، بيدعوا، بيحملوا يافطات، كل يوم بيبعتوا تقارير حتى يضغطوا المناصرة على صناع القرار، على أساس إنه لا، بدنا ننهي الانقسام حتى نقدر نعيش زينا زي أي دولة. كل يوم المؤسسات النسوية بتوثق الانتهاكات وبتبعتها، كل يوم المؤسسات النسوية بتطالب لإنهاء الانقسام والوحدة الوطنية. هذا موضوع يومي في تأثير وفي مناصرة من جميع المؤسسات النسوية. المهم إنه أنا بدي نتيجة. صح. تعبنا من 11 سنة مش عارفين على إيش يعني. لا معلش، ممنوع تتعبي عن جد. ممنوع المؤسسات المطالبة بحقوق الإنسان والمؤسسات النسوية أن تكل، يعني لا هو يجب يعني أن نطالب دائما، ولا شو رأيك؟ يمكن يعني أخطأت في التعبير من كتر ما أنا يعني بصراحة إنه أنا كتير يعني هو تعب قلب الواحد، ولكن مجهوده مستمر. نعم أكيد. نعم. المرأة الفلسطينية هي شركة الرجل في النضال الوطني منذ بداية الصراع مع الاحتلال. هي شريك نضالي في السجون، في مرأة في النضال، حتى على مستوى السلاح، كل شيء موجود في مرأة. الآن دور المرأة لا يقل خطورة عن كل تاريخها النضالي في إنهاء الانقسام، لأننا نتحدث عن شريحة كبيرة، جزء كهام في المجتمع الفلسطيني، وهي المرأة تطالب ليل نهار، مؤسسات النسوية تطالب ليل نهار بإشراكها في لجان المصالحة على المستوى الوطني، حتى على مستوى إصلاح منظمة التحرير. ليش؟ لأنه إذا إحنا بدنا نترك النساء أو المؤسسات النسوية ما بدها تشتغل على هذه المواضيع وننتظر لحين إنهاء الانقسام، ما راح ينتهي الانقسام. أنت بتتحدث عن نصف مجتمع فلسطيني، بالضبط نصف المجتمع. مشكلة أخرى إنه المرأة هي فاعلة وفق الأبوية السلطوية الحزبية، هذه لها علاقة بالثقافة الفلسطينية. يعني المرأة لها دور وتنتهي عنده. دور المرأة التصويت للرجل وليس المشاركة وأن تكون هي المرشحة. حتى على مستوى الأحزاب لما نيجي نقول وجود المرأة الفلسطينية، المرأة الفلسطينية مش موجودة في لجان المصالحة حتى تقدم رؤيتها ووجهة نظرها كيف يمكن إنهاء هذه الملفات العالقة من 11 سنة. لا، كمان إنه المرأة مش موجودة بكثافة، مش بس في مؤسسات السلطة، كمان على مستوى الأحزاب. في أحزاب المكاتب السياسية كلها لا يوجد فيها امرأة. على مستوى منظمة التحرير كمان هناك تمثيل، ولكن يعني ضعيف. لكن كيف هذا كله بده يصير؟ بدنا ننتظر حتى يصير الوضع مستقر. هو أنا يعني المرأة تعمل والمطلوب منها زيادة فعالية العمل. هذه زيادة الفعالية العمل من أجل أن يكون دورها فاعل في إنهاء هذه الإشكاليات. إذا إحنا بننهي الانقسام بننتصر لكثير حقوق للمرأة وغير المرأة، لأنه إحنا في وضع غير طبيعي. تمام؟ كيف بدنا في حال انتهاء هذا الوضع والعودة إلى وضع مستقر، معناته إحنا حققنا كثير من الحقوق الغائبة والمضطهدة عن فئات كثيرة من المجتمع الفلسطيني، ومن ضمنها المرأة الفلسطينية. لذلك دور المرأة مهم جدا في العمل في هذا البيئة، وهي تعمل فعلا. لكن بديش احكي انه انا بغير المستوى المطلوب، لكن هذا يحتاج الى زيادة، لانه فعلا بعد 11 عام نتساءل اين وصلنا. وبالمناسبة انا قدمت دراسة في هذا الموضوع، كيف يمكن ما هي آليات تعزيز المجتمع المدني لإنهاء هذه الأزمات، وتفعيل دور المجتمع المدني لإنهاء حالة الانقسام ومنح الحقوق وإعادة الحقوق. هي الحقوق موجودة في القوانين على زي ما تحدثنا في بداية الحلقة، صحيح. إن كانت على المستوى الوطني أو على المستوى الدولي، لكن هل هي مطبقة أم لا؟
هل قلت احنا بحال ما انه نشتغل على هاي المواضيع اكيد راح نحقق نتائج. الان بنحقق نتائج بطيئة او بسيطة نوعا ما، بس مراكمة هذه النتائج وهذه المخرجات بالتأكيد سوف نصل لما نصبو إليه، لكن هذا يحتاج إلى إن شاء الله مزيد من العمل وجهد مزيد من العمل والجهد واستمرار بطبيعة الحال لهذا الجهد. يعني في نهاية اللقاء أريد أن أستمع لرسالتك من أجل دعم وتعزيز حقوق المرأة. يعني باختصار، يعني أنا كتير حكيت من بداية الحلقة داعم لحقوق النساء، لكن أنا بدك الصراحة راح أوجه رسالة مهمة، أنه المرأة الفلسطينية لا يمكن أن تصنع هذه الإنجازات الكبيرة اللي احنا بنتوقع أنه يكون لها دور فاعل دون العودة للقاعدة النسوية. يعني أنا ما بنفعش أضل أشتغل على نخبة نسائية، صح، هذه شغلة تانية. القاعدة النسوية نفسها بدها تعزيز مفاهيمي وحقوقي بحقوقهن وفق القوانين الداخلية أو الوطنية والدولية، هذه شغلة تانية. توسيع القاعدة النسوية، أنا ما بقدرش أشتغل مع نخبة نسوية يعني مئات، خلينا نحكي بدناش نظلم، لكن في هناك آلاف بل ملايين من النساء. يعني احنا المرأة الفلسطينية على مستوى غزة والضفة تجاوزت 1,000,000 وأكثر من 1,000,000 كمان. طب واحنا بده يضل فاعل فيهم 100 العدد ضئيل بالنسبة لحجم المرأة الفلسطينية. توسيع القاعدة هذه ووعيها بالقوانين وحقوقها، حتى انه هي لما بتيجي بتتعرض للانتهاك بتكون عارفة ايش إلها وايش عليها، بتقدر تواجه. صحيح. لكن كتير من النساء ما بصراحة ما بتعرف حقوقها، بيحتاجوا 100 بالضبط. لا احنا بدنا نوسع هاي القاعدة. اذا انا بوجه رسالة لجميع المنظمات الحقوقية خصوصا النسوية بتعزيز المرأة ذاتيا حقوقيا ومعرفيا وسياسيا واجتماعيا. جميل. نستمع إلى رسالتك أستاذة إصلاح. يعني مع احترامي للأستاذ يحيى، هم أكثر من 100 ولا كيف؟ هم كتير. احنا بنحكي عن يعني احنا يعني كمؤسسات نسوية بنشتغل كتير على تعزيز حقوق المرأة، وتقريبا المرأة الفلسطينية بالذات في قطاع غزة وفي الضفة عارفة حقوقها كاملة، ولكن هذه الحقوق تتعارض مع الوضع. لسه ما زلت وأصر الوضع السياسي بسبب الانقسام، لأنه كيف يعني اليوم بدنا نعين امرأة تكون صاحبة قرار، كيف بدنا نعينها؟ فيش مجلس تشريعي، فيش انتخابات، كيف بدنا نمارس الحياة السياسية إذا كانت في نقص في الحياة السياسية؟ لا في انتخابات، لا في مجلس تشريعي، لا في وحدة بين شطري الوطن. وبالتالي أنا يعني بقول إنه المرأة وصلت لدرجة كبيرة من الوعي، لكن لسه ما زالت النظرة الذكورية موجودة في مجتمعنا، والانقسام زاد النظرة هذه بتحدي بادعاء انه امرأة عورة، صوتها عورة. لا، الامرأة دائما ناقصات النساء ناقصات عقل ودين. النساء يعني صعب انهم يتقلدوا. لا، اليوم اذا نهينا الانقسام، عملنا وصار انتخبنا مجلس تشريع جديد، سنينا قوانين بما تتلائم مع حقوق المرأة الفلسطينية ومأخوذة من الاتفاقيات الدولية، يبقى تصل المرأة. وأثبتت المرأة الفلسطينية وجودها على مدار سنوات طويلة. صحيح. كانت مناضلة يعني في الحروب. مين اللي كان يدعم الرجل؟ ولا لازم تبقى هي الدرجة الثانية وهو اللي في المقدمة، مع إنها هي السبب في إنه يكون في المقدمة. في وقتنا الحالي هلا في رجال كتير قاعدين ما بيشتغلوا، ستاتهم اللي بيشتغلوا. تمام. ومع ذلك القرار عنده تطلعيش تنزليش، هاتي الفلوس اللي بتقبضيها، لأنه أنا لازم هو يعني يوفر احتياجاته الخاصة، يا إما بعنفها يا إما بروحها بيت أهلها، يا إما يعني في قضايا كتيرة بصراحة في مجتمعنا بالذات الأيام هذه، تعنيف غير طبيعي للمرأة واستخدامها بطرق غير طبيعية.
لذلك أنا يعني بتمنى ورسالتي لكل فلسطيني وفلسطينية بدون حزب وبدون فصائل إنه ينتهي الانقسام، وندعو إلى الوحدة الوطنية حتى نستطيع نعيش في مجتمع مستقر هادي، وأولادنا يطلعوا كمان صالحين لها المجتمع. وشكرا كثير. تمام، شكرا أكيد لك المحامية إصلاح حسنية رئيسة مركز الأبحاث والاستشارات القانونية. أيضا أشكر الأستاذ يحيى قعود الباحث في دائرة العمل والتخطيط الفلسطيني، يعني أثريتما حديثنا اليوم حول حقوق المرأة في المواثيق المحلية والدولية. شكرا لكم مستمعينا الأعزاء على حسن استماعكم. كنت معكم من وراء الميكروفون إبراهيم حمدان. ابقوا دائما على محبة. صوت المجتمع. صوت المجتمع برنامج نسلط الضوء من خلاله على أبرز القضايا المجتمعية. صوت المجتمع نناقش ونعالج الموضوعات التي تمس واقع الحياة الاجتماعية للإنسان. برنامج صوت المجتمع يأتيكم كل أربعاء، فكونوا معنا. صوت المجتمع برعاية مؤسسة صوت المجتمع. صوت المجتمع يأتيكم عبر ألوان.